رددت كتير اصور لكم الفيديو ده، بس بصراحه قلت لا، انا هطلع اصور لكم الفيديو ده. هو عباره عن ايه؟ فضفضه. احنا هنعمل طاسه كده تنفع عشاء او تنفع فطار، بس وهم يا جماعه. هي طاسه كده تسميها ايه؟ طاسه السعاده المصريه. تاكليها كده وانتي مبسوطه وسعيده وتفتح نفسك على الاكل، واكله اقتصاديه. المهم ان انا طالعه بقى ايه، افضفض معاكم واقول لكم ان انا زعلانه منكم قوي وانا باكل كده، ولا في لايك ولا في الصلاة على الحبيب ولا حد بيتفاعل على الفيديوهات خالص. طبعا اللي بيحب انسان بيلومه بيعاتبه، لكن لو مش بيحبه ولا بيلومه ولا بيعاتبه ولا بيدور عليه ولا بيقول له انت مش باين ليه ولا ما بتسألش ليه. عشان كده انا بلومكم وبعاتبكم، يبقى انا بحبكم وانتوا اكيد بتحبوني. المهم الطاسه دي بقى عباره عن ايه يا جماعه؟ طاسه عباره عن بصله مبشوره مع فصين توم وشويه زيت. احمرت البصله، نزلت بطماطم وقرن فلفل حامي، يا دوبك تسبكوا كده شويه، نزلت بشويه فول. وبعد كده كسرت كام بيضه على الوش وملح وفلفل اسمر. ويا سلام بقى دي مع المخلل